لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. الله أكبر. نعرة تكبير نعرة تكبير. أحسنت واجبا. فلينظر الإنسان فلينظر الإنسان فلينظر الإنسان مما خلق. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. لله التكبير. نعرة تكبير. ينهى القرآن العظيم دوما. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة. فما له من قوة ولا ناصر.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. لله تكبير، نعرة تكبير. أحسنت وأجملت يا أستاذ، بارك الله في صوتك وفي عمرك يا أستاذ. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. لله التكبير، نعرة التكبير. أحسنت وأجملت يا أستاذ. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا